مثل ما قلت لكم اخواتي هذا هو 15 كيلو. ها باسم الله 15، باسم الله. بسم الله، جاي لعندكم مشان نقشره مع بعضنا. بسم الله، توكلنا على الله. شايفين ايدي شلون؟ شايفين السكينة شلون مسكتها؟ تمام. ما يغرك سكين صغيرة، عنا سكاكين كبيرة، بس السكين الصغيرة مع السيخ الصغير اريح للشغل. بعدين السكينة مو بكبرها، السكينة بأدائها. على سيرة السكينة، تحية كبيرة لأخي وحبيبي أبهاء محمد يحيى الهيجاني، سيد وشيف من مسك سكين. ماشيين مع بعضنا اخواتي. حدا عنده اي ملاحظة، حدا عنده اي استفسار، اكتبه ب comment. عندك تعليق سلبي احتفظ فيه لنفسك، لا تزعلني. تمام اخواتي، هذا وزنه 15 كيلو بالصلاة على النبي، 15 كيلو بالصلاة على النبي بلا جلد. اللهم صل على النبي. تمام اخواتي، لحد هون بيكون انتهى السيخ تبعنا. والله يعطيكم العافية، والله يسعد اوقاتكم وين ما كنتوا عم تتابعوني.